أي حندام ماتي مسيلني ناتي شيم اندي أي حندام ما تخال أخي تخونكاي سلام بعد حدرها لا أخل تخونكا سايا عددك خدك خلت حبالها سلام حمد نقول أنا سلام يكزابير مسكين حمد أنا سلام زلو هو سلام كتبلي بعد ملء تسفأي إن قرتي لما عندسي عزنا لما إننا ميلو تسفأي أجند خوين للو مالتي نشتي قالك لي مازي مالتي الناسي أوداتي لمنتأخو وليد خمسي لذا سويت يقدفوهم بيانش لولاد خمسي نمتاي لولادهم كبر ليه اليوم قديتا حلفنة ولاد استوسدناكم مخناتو قديتا خمي انت حر ليك عليكم خاينو تولدوا يورمي من حدا سمي جمريا كل تولو وإلى حدر كأتولو قديتا حلفنة تام خانو فريتو يكأتركو كهلو لو أبونت حلفنة سدرا تشكام مخانخا أمين خات أتيولو نكا الناس المنتاي حدقو بعد الحواتنا أي تجاوتون بطعمي محزني كنثاتي بقونت حانت عد لدقات بي دايبر قالي خانة بوبو أنا أقول عمشيني وقوما نالعل 300 تمهارو لحاس أوخا من وارب قول عم محدر مالت معرهن دي خبير مخانو anyway تفضوهم عاد عرب سريحنا ببزح أتاورخينا كوس إيميل إلنا للو إن حواتي حدوقو بيانس لولادهم يلقوم مسؤولاتهم من وار حسو قاول لا أذان حدر صبق إخواني ويلا التغني وحلف ناقرسي أي اللي أخوي دخم له ولادهم تولدو إذا وليدهم مملخم له ولاديو إن بيانس تخيلهم بس ولادهم نورو تلاي خوين جن ولادهم حوحو يا أخي ما نقاط حلكم ولادكم يدبركم يديو شيم قاولا لا مالتي بفلاي عد عرب نيرخنا عدلت خداقالات مالتي بتعمي سبيز قاوي يريد آلي اكندولو فطرات استخاتني خان أنا لو علي عد عروين أخو جن بيانس لو واتسكن من قد حسابا أزان سوا حدر يتقارا يدبركني دي شيم دفلت آي نوركو إي فريحة قاوي الريح درخني أقالتك إخان نايخات نعزقال لنا قاتا أيو نايعز أستا أيو الخنس حساب وقنت بتعمي خبي النجر بتعمي أسيافنا مثل النجر يخد سرح لخان شيم يبونت مني التأمني مني حدار الجبرني مني مسائل نبر الخان أمازا زنا أزان حدار يتجبرا ندي شيم وقنت عجبت بهلا للكن قدما إسخاتني خان قاول لا بيان سسي أما زازنا رأس خنس أحسوه نايه هو تحمي أصال هو تبهمي كاستخخلو إني الخنس أما زازن حسوا زخزي سويتي ميلاو توا أوزان حدارو شدوا دولوا أو سعد النارتيا السات أرح لي خنستس ممزحتي أخم وي ممزحتي أخنس هامي أخن أوزان حدار إيتقارا شيم بقنت بتعميز أياف نجاري فريح زجاويري هاللهم ندي قاول لسي حدث أيسي كازحانت سويتو لا خنت مستلس وأنا خت لا أي خب معرهن دي كخبر النقخان كأخب من تايت فالالي الخنس طيقة أما زازنا حسوا مسلو ولدت له لينا ورس هام جير إمسخك نبرت حسويو نبر ناخعز علينا خاليتي إياه مخنياتس خاليتي أخي أنا نسخن بعرخن أخورا نسخنس بعرخن أخورا بقنت أو لورد نجريت الرخاء بيزخن مسخن ماذا زن سمرزا كأول لا بيانس ناقو حتى ولا إخن ويخالي هو لا تخدا إخن جنز خالي هو لو بعلسو إكس أن حكن لو واتأكن من قد حسابا أسفي خن بقى تأيي أو إيه قان هم إيه كجبر الخنس أستوعلا سؤال بجنزة وجزء خاني النبر
سأي بحلناخ بأمرخ بتبخ بموياخ بتبايخ بخلتخ إلى محدرك قال سعودي جنزة حيث خنسلال خدخن عاد خيدم جنزة خن بلي عمسات يوم لو دقنكم لسقوا اليوم دنا قريت خنا بأونة حسابا دي معرف ندي دونا قرهم للخن بتعمل الجرمنا أنا أزي خلخن لي خنا ويخلنا على خنا كبع على جمير أنا خذا وسعودية لله مالتي خلنا على خنا أتنها متجبرة للخن أتنها متجبرة للخن قالوا لا أوزان حدارهم لا تداول خن هوتهم تبلاش يعلم للخن بأنت بتعمل مسألة يشيمي أنا هوت خن دوازك من جد خن حسابا لحسن خن بقى بيانسس لدحرو هاملز بارخن جرا عسرت حمشت عمت عسر عمت عسرت عمت عد عر تعازي خن نير خنس عندنا عد هوت أنا عد هوت خنس بيانس استخاخل أو تكحسا هامل تعرفها سلام هام ترخا جرا دي أو زي سخل عمت تعازي خن نير خنس عد خير خنس بقى همز التفتحت قلبي همز التفتحت قلبي تخنا وي بس ولس قدس بأنس حانت قال كراب إيدايا